سهام العسل جت وجايب فيديو جميل وجديد. بصوا بقى، مش هتصدقوا خالص انا عملت ايه النهارده. طبعا انتوا واخدين على البطاطس مني يعني عين، فبصوا بقى مش هتصدقوا. شفتوا؟ فرخه مشويه. فرخه لا قولي فرخه اصلا مشويه، مالكش عبها مشويه بقى، مقليه محمره نيه، المهم ان فرخه وخلاص. جبنا فرخه بنت اللذينه تقطع 135 جنيه 130 جنيه تقريبا. ها 135 والله يعني. دي 70 دي. ما هو الكيلو ب 75. بصوا ده اهي، ده اهي اللي كنت بعجب بال100 جنيه بس، يلا مره كل فتره بقى مش مشكله. 150 ولا 170 عشان خاطر العيال حتى قلنا يلا نضحي النهارده. نعديها على رايك. لا كل مره بنعديها بس النهارده مش هنعديها بقى، جبت حاجه حلوه اهو. انت بقى يا احمد كده حلوه بقى، حاجه حلوه هتروقنا بقى النهارده كده. قلت ايه بقى لازم ايه عشان هي غدا وعشاء، انا مش قادره اشتغل تاني بصراحه، فهي كده يا رب تقضي فطار الصبح طعميه. ادلعها اشخلعها وادلعها وارقصها على ريحها. فدي بقى طبعا حط اللايك. فعلوا الجزر. فعلوا الجزر اللي هو حتى اللي هي الفراخ المشويه يعني. طبعا عارفين عامله ازاي. بصوا انا ما بعرفش انضف الصراحه يعني. مرات اخدها بحطها لي وكل مره كانت بتنضفها لي، بس النهارده بقى عندهم شخاز والبتاع انبوه خلصان، فيلا قلت انضفها هي. ما بعرفش انضف الريش. بصوا بقطع بدل الفراخ بقطعها بوزعها بس جميله برضه. هي ما تعملها فرخه مشويه انا ظبطتها بالحاجات اللي هي المشويه فيها. ايوه تعملوا فرخه مشويه نضفوها. بصوا بقى انا هحط الحاجات دي كده اهو. بصوا اكله كده خفيفه وجميله يعني، مش صعبه. قلت يلا بقى فيديو والسلام. هو اصلها ليا. بصوا انا خليك كده دي المره الثانيه بعملها حله كده حاجه يعني. خدي يا ماما حطيلي. ماما اعملي الشيبسي خدي. حاضر حاضر. مش هدوش بس عامل ما ايه. انت خدت اللانش ولا؟ يلا كده بصوا البطاطس حلوه زي معايا. شفتوا جميله ازاي البطاطس ديت؟ غاليه برضو خالص والله، بس لقيت واحده بتبيعها بغاها شاربه قلت يلا سندوتش قايات عشان نقفله بقى عشان ما تاكلش الدنيا. يلا نخش على التقيل بقى. الله يرحمك يا ستي، افتكرتك يا ستي والله وانت بتقولي سايبه ايدها بتقعد تعمل حاجه ايدها جميله كده. الله يرحمك يا ستي. بص البطاطس عامله ازاي بقى، الميت عامله ازاي، قصدي عملتها نظيفه على البتاع ده اهو. بصوا سلموا على حميده قولوا حطوا لك يا احمد. احمد حط اللايك على الجزر. الجزر برضه الجزر إيه اسمها الجرز يالا يا دي انت رخم. مش عارف طيب ماشي اعرفها انا بقى. بس البطاطس دي كلها كده اهو. طبعا بتاع فيها بصل وتومه وكل حاجه يعني. مش هحط فيها اي حاجه خالص، هي كفايه كده قوي كفايه. انا احسن لي عملتها كده ان الصدر هو بيستوي في الاخر، فرحت نايمها كده اهي. يلا بقى مع نفسك فتحت الصدر شويه وقلت اهو يلا. بصوا جميله ازاي. خلي حطها بقى في الفرن ولا اغطي بتاع اللي بيقولوا عليه الحراري ولا الكلام ده كله. ماشي كده ماشي كده. يلا يا شمس اهو. قمر قمر. خليها بس تغلي غلويه كده صغيره على البوتاجاز. بسم الله. عندي ولعات كلها بايظه. غلوه كده صغيره بس عشان ايه، وحطيت السمنه عليها اهو قد 5 دقايق كده على البوتاجاز عشان ايه على طول تغلي في قبل الفرن. ونتقابل بعد غلوي الفرن. خلاها تدلع بقى وتشخر كده عبال ما تسمع لي فيلم قديم كده. شوفوا لسه اهو ماشي يا عم. بس كده خليها على ما ايه شويه بقى. بص كفايه كده بقى احطها في الفرن بقى. بصوا جمال وحلاوه الفرخه انا قلبتها. شوفوا الطعامه والحلاوه حاجه كده قمر. والمصحف قمر ده صاحبتها بالظبط. تعبت المخ حته بيه. شوف جميله بس عامله ازاي مش طعمه او يلا سلام بقى. اشوفكم في فيديو جميل وجديد. سلام. هتدلع شويه. شوفوا دخلت الفرن بقى مجوز. خشوا بصوا لوك عامله ازاي. بصوا الفرن عامله ازاي. شوفوا جميل والله جميله قوي. تبرق برق كده. لا اكل حلو. باي.